اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي. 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 اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين.
اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا أرحم الراحمين. اللهم لا تعلق قلبي بما ليس لي يا